منين تقضي انت معلم؟ شنو من؟ منين تقضي معناها امور شيخ راسك، معناها منين تجيب فيها؟ لا لا لا، مازال فيها شيخ راس في 2040، في الهواء نتنفسوا فيه شيء. اه هو يعطيوكم إيه. في بالك الاكسجين في الاكسجين حاطينه لكم. يا ركباوي يا ركباوي، في بالك اللي الغنايه يا ديما ركباوي، يعطيك ركبه على منظرك. علاش بيك انت توا يا معلم؟ يا ركباوي يا ركباوي، وسع بالك يا ركباوي. اسمعني يا بوك معلم. حمزاوي الله يرحمه وينعمه، الله يرحمه وينعمه، معناها en principe خلي لك صوت باهي تنجم تغني مثلا. علاش ما تعملش انت ولد كفاه مثلا الله يرحمه غنايه باهيه؟ هدي يزي، قال له الله يرحمه، الراجل عادي في حبسه ودي يصلي عني بيه. ديش بيه توليت تفدليك، حتى كان تفدليك راهي ما تجيش راه. اسمعني اسمعني، انت يظهر لي ماكش فاهم اللي احنا في 2040 تو يا ركباوي. انت اللي ماكش فاهم اللي انت في عام غلط صاحبي ولا خويا. يا ولا ركباوي، انت توا يسمعوا فيك 40 انت معلم، اسمعني. 40 مليون ركز معايا. تونسي. ركز معايا لحظه انت.